أصوات تنادي بمقاطعة فيلم الست بطولة الفنانة منى زكي بعد تجاوز المدعو أحمد مراد في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا كلنا شفنا الفيديو أو الحديث الخاص بالمدعو أحمد مراد كاتب فيلم الست لما تجاوز حدوده في الكلام، وقال إن هو لو كان عمل فيلم عن الرسول صلى الله عليه وسلم هيكون أسهل من فيلم الست. وعليه طلعت أصوات كتير بتطالب بمقاطعة فيلم الست ردا على كلام المدعو أحمد مراد وتكريما لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قول لنا في التعليقات، هتقاطع ولا هتتفرج؟ أنا عن نفسي ما يلزمنيش الفيلم ببصرة. تحياتي.